بس فهمني ليش تروح تدفع كونت فلوس للصباغ؟ سويت لك هذا الفيديو حتى تتعلم شلون تصبغ غرفتك بيدك، وخلي فلوس الصباغ هاي بجيبك تفيدك باكر عقبه. يلا تابع للنهاية. بس قبل لا نبلش بالموضوع، اللي اطلبه من حضرتك تعطيني لايك وتشترك بالقناة وتفعل زر الجرس حتى توصلك كل الفيديوهات الجديدة. واذا انت اول مرة تشوفني، اني مروان الصباغ، وخلنا نبلش بالموضوع على بركة الله. ونبلش بأول خطوة اللي هي التيب. نجيب تيب ونغلف شكو اكسسوارات عندنا بالمكان، من بلك سويتش، كراتشي بالبيبان، الشبابيك، حافة السيراميك الإزارة، على مود من نصبغ الحائط ما تصبغهن وياك على الواهس. وتجيب نايلون أو وصلة قماش ما تريدها وتفرشهن على الأرضية على مود ما تتدمر عندك الأرضية. وملاحظة، من تريد تغلف الإزارة أو أي إكسسوار عندك بالغرفة، لازم تنظف الشيء اللي تريد تغلفه من التراب على مود من تلزق التيب ما ينشلع عندك، لأن إذا لزقت على التراب التيب يبوط عندك، وأقل حركة يوقع اللزق مالتك ويروح تعبك على الفاضي، وأنا ما أريد يروح تعبك على الفاضي. فنظف قبل التيب. والخطوة الثانية يا عزيزي الكريم هي تنظيف الجدران. نشيك الحائط وناخذ لنا فرة سريعة عليه بالبداية، إذا أكو بسامير أو صبغ قديم مقشر، بردة قديمة أو رطوبة. وإذا وجدت رطوبة فهاي مشكلة جدا عويصة راح تواجهك، لكن ما طولان يمك فأنت بالمكان الصحيح وما أعوفك بهيجي مأزق. فأبشر خويا أبشر. فوق بالآي راح أترك لك مقطع فيديو يشرح لك شلون تعالج الرطوبة خطوة بخطوة من الألف إلى الياء. فشوف شلون أنا أفكر بيك وانت ناسيني، ونرجع لموضوعنا وننتقل إلى الخطوة اللي بعدها اللي هي الأساس. مرحلة الأساس مهمة جدا، لا تهملها أبد، لأن راح تنظف عندك الحائط وتقويه إذا كان هش. وأنواع الأصباغ الأساسية أكو نوعيتين، نوعية اسمها البنتلايت والنوعية الثانية اسمها البرايمر. وعلى قد ميزانيتك تقدر تجيب النوعية اللي متوالمة ويا حضرتك، لكن من ناحية الأفضل فأكيد البرايمر هو الأفضل، لأن الشركات صنعته خصيصا للأساس، ومن بعدها تقدر تصبغ الصبغ اللي تريده. واحنا بهذا الفيديو راح نستعمل بنتلايت بالتأسيس حسب رغبة أصحاب الشقة. من ناحية التكلفة بالفلوس يكون اقتصادي، ومن ناحية الجودة فلا بأس بها. وفوق بالآي راح أترك لك مقطع شارح بيه خطوة بخطوة شلون نخبط صبغ البنتلايت بتفاصيلها وكمية المي بتفاصيلها. شوفه وارجع كمل الفيديو. ومن بعد ما حضرنا الصبغ وخبطناه راح تحتاج رولة وعودة عصا مال رولة حتى تفرد بيها الصبغ على الجدار. وإذا تحس نفسك تريد تعرف كل الأدوات اللي تحتاجها بالصبغ بحيث ما تحتاج أي شيء ثاني، راح أترك لك أيضا مقطع فيديو فوق بالآي أهم أدوات الصبغ لكل شخص يصبغ غرفته. شوفه وارجع كمل الفيديو. وهاي بعض النصائح باستخدام الرولة. هي كانت بيها يعني مالتها هاي تفتح هيجي وتقعد بيها هاي، بس احنا نفتحها مش نسوي، هي نفسها هاي نفرها بيها تصير يعني نتيوب. وهاي ملاحظة أعزائي، هاي الحديدة لا تطبقها هيج، لأنه من تفتر الرولة راح تقوم تطخ بالحديدة، الشعرات هاي مالتها تطخ بالحديدة وراح تقوم تذب القاع صبغ زين. فانت حتى تتلافى هاي المشكلة شو تسوي لها؟ تطلعها هيج تفرها الرولة بحيث ما تطخ بالحديدة. هسه قامت ما تطخ، شوف ما تطخ عندك قامت
تشتغل بيها براحتك، ولا تذب لك قطرة صغر ما تذب القاع. والسطل مالتك تكون عريض، يعني فتحته مدورة وبيضاوية أو دائرية كبيرة، حتى يعني من تطبقها بالصبغ بالسطلة ما تضغط على الحديدة والطوب عندك. فهاي الغاية من السطلة، حليقها يكون عريض أو بيضاوي. وبعد ما كملنا فرد الصبغ بالرولة، راح تبقى اكو مكانات ما تقدر الرولة توصل لها، فهنا يجي دور الفرشة او الفرشات بالعربية الفصحى. نصبغ هذه الاماكن مثل الشبابيك، السويتشات، زوايا، والحافة مال سيراميك الازارة، او اي شيء منوخذ بالرولة راح ناخذه بالفرشة او الفرشات بالعربية الفصحى. شوف عزيز، هاي فرشتك راح تاخذها بهالشكل، تجيبها هيجي، تجي هنا على المنطقة المراد صبغها، تمد بيها، تروح يمين يسار، بعدين نفس الحالة يمين يسار. وكل ما تشوف باع صبغ يتكوم عندك هنا بالعمل. هاي اللقطة هاي تقوم تنقط عندك الفرشة وتدمر لك الأرضية وتسوي لك يعني هواي مشاكل. شو تسوي؟ كل ما يعني فرشتين ثلاثة شو تسوي لك؟ كرخها من هنا وتفرها وتفرها، شوف رجعت ناشفة. فشو تسوي؟ تاخذ طرف الفرشة، طرف الشعرات، فانت وتشتغل يعني من كثر الضغط راح يصعد الصبغ عندك، تنترس تقوم تنقط. شوف اعزائي، من مرة واحدة وعجية صارت، شوف المرة الثانية راح تصير اكثر، بالثالثة تقوم تنقط عندك. والخطوة الرابعة هي تصليح الجدران. وتصليح الجدران يبدي من تصليح البسامير والأماكن اللي مقفعة، وهاي الخطوة مهمة جدا، لأن مهما صبغت بدون تصليح هاي الشغلات فهاي الأماكن راح يبقى أكو شيء نقص بالحائط. والمواد اللي تستخدمها بالتصليح هي معجون الطلس زائدا البورق. والبورق موجود بس بالعراق على حد علمي. إذا بغير دولة تشاهد هذا الفيديو فحاول تجيب معجون جدران عند محل الأصباغ متواجد ومتوفر، صلح بيه الزروف والبسامير والأماكن اللي مقفعة. وأدوات تصليح ماشين، ما مستخدمين خلل مولج يعني مال بيار، وشفرة من هاي صغيرة، شفرة أكبر، شفرة كل ستيل وشفرة أصغر، فكل وحدة لها استخدام. يعني مثلا المانج إذا عندك مثلا ضربات كبار، مدات كبيرة، فما تشتغل بهاي الشفرة، ما يطلع شغل بالثلج بسرعة، فنشتغل بالمانج. إذا عندك ضربات صغار مثلا تستخدم هاي الشفرة أو هاي، وهاي تاخذ بيها مرات أو تحك بيها أماكن ضيقة أو شيء، يعني أماكن مثلا ما تطب بيها الشفرات الكبيرة، استخدم هاي الشفرة.
وهاي اليد الكبريت اللي تشتغل لا تسوي تركه شويه يعني يقدر يشرب حتى تشتغل به براحتك. ومن بعد ما كملنا من التصليح وتركناه مدة لا تقل عن 24 ساعة حتى يجف براحته، ننتقل إلى المرحلة الخامسة اللي هي صنفرة الجدار. تستخدم الكاغد جام لتصفية الجدار من الخشونة إلى النعومة، والرقم اللي استخدمته بهذا الفيديو هو رقم 100 مالت الكاغد، وبسبب الحائط شوية خشن. ومعلومة عن الكاغد سريعة، الكاغد جام به أرقام بظهره، كل ما صعدت بالرقم كل ما صار ناعم، وكل ما نزلت بالرقم كل ما صار خشن. وتبدي الأرقام من 60 اللي هو أخشن شيء إلى 2000 و4000 فما فوق اللي هو أنعم شيء، يقوم يتدرج. وكل رقم له استخداماته الخاصة به، ماكو رقم أفضل من رقم. شوف حائطك ناعم أو خشن وجيب الدرجة المناسبة إله. لكن احنا بالجدران نستخدم هاي الأرقام ما نطلع عنها، اللي هي 100 إلى 180. من يصادفنا حائط خشن نستخدم 100، ومن يصادفنا ونريد نتدرج بالصبغ النعمة نستخدم إلى أن نوصل لل 180، وما نطلع من هاي الأرقام، ويصير عندك الحائط حرير ما شاء الله تبارك الرحمن. وهاي بعد ما خلصنا سنفرة الحائط صار قطعة واحدة، ننتقل إلى المرحلة اللي بعدها اللي هي الصبغ. وفد ملاحظة بسيطة هنا، إذا تريد تصبغ السقف لون والجدار لون ثاني، بهاي الحالة تصبغ السقف وتختمه للأخير، وبعدين تشتغل اللون الثاني على الجدران على مود تحدد الجدار وتفصل هذا اللون عن هذا اللون. لكن إذا تريد تصبغ لون واحد فأصبغه كله السقف والجدار بنفس الوقت حتى يتوحد عندك اللون. واحنا بهذا الفيديو راح نشتغل السقف أبيض والجدار رصاصي فاتح حسب رغبة أهل الشقة. واكتب لنا لونك المفضل بالتعليقات وليش تحب هذا اللون، وخلي نبلش بمرحلة الختم. وبعد ما ختمنا السقف ننتقل إلى الجدران ونخبط لون الجدران اللي نريده، سواء تجيب اللون جاهز أو تريد تخبطه بيدك يدوي. وإذا تريد تخبطه بيدك تجيب ألوان مركزات حبرية وتدير على اللون الأبيض، وحسب اللون اللي تريده تستخدم المركز، بس لازم تكون عندك معرفة بخلط الألوان وشنو اللون اللي راح يطلع لك أثناء دمج هذه الألوان. لو تحب نسوي سلسلة دمج الألوان اكتب لي بالتعليقات، وما يصير خاطرك إلا طيب نشرح به بالتفصيل لون يتم الموضوع. وبعد ما تكمل من الخبط نسنفر الجدار بطبقة ناعمة من الكاغد، حرصا على وجود أي نقاط أو شوائب من الصبغ اللي ساقطة من السقف لما صبغنا السقف على الجدار. نسنفره أو نحكه حتى نحصل على حائط مصيوغ عندنا صياغة الذهب. ونبلش وراها بمرحلة التحديد والقطع ما بين السقف والجدار. وإذا تحب تشوف الموضوع بصورة أفضل عن قرب، فوق بالآي راح أترك لك فيديو شلون يتم القطع بين اللون الطوخ والفاتح. وأخاف بهذا الفيديو ما يبين التحديد لأن الألوان فاتحة جدا. وراها نحدد الأماكن اللي ما توصل لها الرولة، مثل الشبابيك، السويتشات، الدقم، البيبان وإلى آخره. وبعد ما تكمل التحديد اجينا للشغلة الممتعة والكل يحبها اللي هي الرولة. بهاي الطريقة الواضحة أمامك حاول تسقل الصبغ وما تعوفه مكان قليل ومكان هواية، لازم يكون فرد مستوى واحد مسقول وتصعد وتنزل برهاوة ايدك من بداية الجدار إلى نهاية بدون انقطاع أو توقف. بعض الأخطاء اللي أشوفها يتوقف الشخص أو ينقطع على نص الجدار، هذا خطأ يسبب لك تشطيب بعدين يبين من يبس الصبغ. فاسحب سحبة كاملة واسقل بيك ما تسقل وحاول لا تضغط بقوة على الرولة. الموضوع بسيط جدا، يراد لمرونة وبرهاوة ايدك.
كأنك دا السوق مثل سياقة السيارة، بس هاي الغرفة هنا تصعد وتنزل، والسيارة تودي الستيرن يمنى ويسرى مساعيات. أتمنى وصلت الفكرة مال السيارة. وهاي بعد ما كملنا الجدران هاي كانت النتيجة. لكن لو تطلب منك الجدار بعد ان الصبغة مرة ثانية، مثلا اذا وجدت الجدار مشطب او مخيل او بعد تحس اللون اللي جواه مبين، ارجع عليه الصبغة مرة ثانية الى ان ينختم ويصفى عندك ويطلع عندك الصبغ صافي يا صافي. وهاي بعد ما نكمل نبدي بمرحلة التنظيف، نشيل بيها النايلون. لكن قبل لا نشيل نتأكد ان الصبغ يبس واخذ قراره. يلا نشيل النايلون لان راح يحتاج التراب، وممكن لو الصبغ رطب يلزق عليه ويسبب خشونة ويطبع التراب بالجدران، فلا تستعجل بهاي المرحلة مع التنظيف. ومن بعدها نشيل التيب وننظف الأرضية من الأوساخ والتربات. وهاي بعد ما كملنا شوف لي هذا المنظر شلونه يا أخي، راحة نفسية ترد الروح. غرفة نظيفة ومصبوغة جديد وريحتها طيبة يا أخي، أنت تدخل بيها تحس بطاقة إيجابية تجيك ما تعرف منين. وهاي حبايب قلب وصلنا وياكم لنهاية الفيديو. إذا عجبك الفيديو واستفاديت من يمه اصمتنا بلايك واشترك بالقناة وفعل زر الجرس حتى توصلك كل الفيديوهات الجديدة، وسوي شير ويا أصدقائك حتى الكل يستفاد. كان وياك أخوك مروان الصباغ، واشوفك بفيديو جديد. في أمان الله. So we're down.